صدقي ما رايد عيب منك شيء. هاي التصرفات. بس دا احكي وياك، بس دا احكي استغفر وياك. الله العظيم، عيب هاي التصرفات. دا احكي وياك، هاي شبيك؟ اوقفي لحظه، اوقفي. عيب هاي التصرفات. خلنا انت ما اتفاهم. تستحي؟ بس اتفاهم ما وياك. عندك خوات؟ ما عجب. انت ايش عندك تركض وراي صار لك ساعه؟ صدق كذب؟ هي- اعرفك، تعرفني، تريد من عندي رقم مثلا شنو؟ هاي شبيك؟ بس اتعرف عليه، صدق كذب. لا حول الله، لا حول بس الله. بس تعال لي زين، بس دا احكي وياك، هاي شبيك؟ رقمي أنا دا أخذ- اعرفك، تعرفني، عيب هاي التصرفات شبيك؟ ترى. على كيف صوتك من العالم؟ ما عندك خوات؟ لحظه، بس دا احكي وياك، هاي شبيك؟ اي ما عندك خوات معناها شنو صوتك تحكي من العالم وياي؟ من العالم، بس على كيفك يعني، ابدا احكي وياك لحظه. اعرفك، تعرفني. بس شنو لاحقني صار لك ساعه؟ بابا ما ناس كتير قررت تكمل طريقها من غير ما تتدخل. صوتك، بس صوتك، دا احكي وياك. شنو صوتي؟ ما اسكت. دا اتعرف عليك بس. يلا تولي منا. لا تعلم صوتك. لا حول الله. انا بس رايد رقمك. لا حول الله، استغفر الله العظيم. شلون الم عليك العالم مثلا؟ بس صوتك، لا تصيحين، هاي شبيك؟ يعني حاب الم عليك العالم لو تمشي من هنا؟ ما تستحي؟ صار لك ساعه تمشي وراي. صوتك يعني من العالم، يعني ما رايد منك شيء. يعني تريد تاخذ من عندي رقم غصبا علي شنو؟ لحظه. شنو صاير؟ ما اعرفه ولا يعرفني. بس دا احكي وياها يعني. يريد رقمي، شنو تريد رقمي؟ مو عيب هاي التصرفات؟ لا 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 لا، بس لحظه لحظه بس. ليش تخليني الم عليك العالم؟ اوكي، بس صوتك بس من انا العالم. اعرفك، تعرفني، ايش رايد من عندي؟ على كيفك، بس على كيفك. ايش رايد من عندي؟ ايش رايد من عندي؟ بس دا اتعرف عليها. شنو تتعرف علي؟ يعني بس دا اتعرف عليها. شو عليك؟ شو عليك؟ تعرف عليها بالشارع؟ ايش عليك؟ اختك تقبل عليها؟ يعني بس تقبل؟ ما عندي خوات انا. لا مو طبيعي انت، عيب هاي التصرفات. الشارع من أم شرطه وهيك تروح. لا بس ما عندك خوات؟ أنا ما ردت منك شيء. روح من وجهي خلاص، روح من وجهي، ما اعرفك ولا تعرفني. لحظه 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 يا ولد، بس لحظه. روح كافي، روح يلا. قرايبك هي، بس اريد افتهم يعني. لا قرايبي ولا شيء، يعني ما عندك غير انت؟ اتعرف عليك ترى، مو شنو قصدي شيء. تتعرف علي؟ روح. هاي ساعد تجاك روح لك روح. شنو شرط؟ يلا. شو عليك؟ صدق كذا؟ اعرفك، تعرفني، ما عندك خوات. اختك. شنو؟ تعال بقى عليه، تعال في شيء. وزاد التدخل بقوة وابتدى الكلام الجد. دا اتعرف عليه. شو تعرف عليه؟ لحظه. باع عليه، تعرفها انت؟ حيوان. هدي. ما عندك خوات، مو عيب هاي التصرفات. يا ولد هاي. لا لا لا. وكان لازم نتدخل بسرعة. مرحبا، احنا اسفين وترناك، بس اهدأ. مرحبا، شلونك ايمن؟ شلون الصحة؟ أنا آلاء حسين، وهذا البرنامج اسمه الصدمة. محمد ممثل ونورهان أيضا ممثلة. شفناك نهائيا ما حاولت تحكي وياه، فورا استخدمت ايدك. على شنو احكي وياه؟ لان شفته هي يعني تقول له وخر ما ادري شنو هاي، ما وخر وكلب وناس ما ادري شنو، بعد ما تحملت. احنا اسفين ضايقناك، احسبها علينا، احسبها علينا، احنا جدا نعتذر. لكن شفنا موقفك وسحبته انت الى منطقة اخرى، كنت ناوي تحكي وياه؟ والله ناوي، كان اسوي غير شكل، بس الحمد لله. كنت يعني ناوي تستخدم القوة؟ إيه طبعا. بس كنت ناوي تضربه؟ والله ضربه، اذا ظل يتحارش شوي نضربه، اكيد نضربه. مشهد التحرش من المشاهد اللي نشوفها بحياتنا بشكل يومي تقريبا. اي نعم، يعني دا يتحارش تمشي وهي صيحت عليه، يعني مو تقول يعني هي بنخش بنيه لو فد شيء. دا يتحارش عليها، يعني احنا عراقيين كليتنا ايد وحده، على شنو حتى يتحارش بعرض؟ ضايقكم هذا الموقف؟ اكيد، يعني هذا كانه واحد مثل اخته، يعني يعتبرها ما يرضاها. ما ترضى؟ ما ترضاها. اصلا موضوع غلط، والبنيه جاي تتعرض يعني التحرش، يعني مو فد ظاهره حضاريه هي اكيد. تركت شغلك وطلعت تساعد البنيه؟ اي شفت هاي الحاله، يعني دائما تصير هاي الحالات، مو اول حاله هاي. مو اول حاله، مو اول حاله يعني. هواي يصير. هواي يصير، خاصه يمنا هنا نحن. هواي ناس يعني ما عندهم لا اخلاق لا عندهم هاي. كسرت جناح البنيه. فيعني لازم انه يدافع عنها. بس انت ما تعتقد انه هاي الحاله موجودة؟ همجية موجودة، هي كثيرة موجودة. عنف وهاي، بس لازم يعني نتلافى باكثر الطرق، نحط لها حد. شنو دائما يكون تصرفك من تتعرضين للتحرش؟ والله عدة مرات يعني. تصرخين عليه لو تسكتين؟ لا، أصرخ عليه. تدافعين عن نفسك؟ إيه، دافع. الموضوع هيك ما يتحمل تفاهم عندك؟ مو يعني هي شلون تتعيط؟ ايش عندك وياها؟ يقول لها انا تتعرف عليها، وهي تتعيط، شفتها بنيه خطيه وفقيره ورجعت لي ورا. عاد ايش ما ادري انت. يعني من رجعت لي ورا حسيتها انه حسيتها بانها محتاجه مساعدة. زين. احكي وياها، يقول لها بدي اتعرف عليها. يعني هيك علني قدام العالم وسوق تتعرف عليها. استفزني بها. بس ما جت بي عاد خطيه. ما خفت ليكون مسلح او يكونوا يا جماعة ممكن ياذوك؟ خلي يكون شيء يكون. مستعد انت بس؟ المهم البنية تحمي. احمي البنية وخلي شو يكون، خلي يكون عواقبها بعدين.